إلى الملايين منا ممن يرقصون على حافة شفرة بين العقل والجنون. نستمر في استكشاف واختبار الواقع على أمل الكشف عن سر الحياة المطلق. أما أنا فلا أخفيكم، أريد أن أتجاوز هذه الرقصة الكونية التي نسميها الحياة، أن أتجاوز الضباب والأحجب. سعيد الحظ فقط من يجد شيئا يستحق الموت لأجله والمخاطرة برقبته، وللحصول على ما هو يستحق بالفعل قد يكون من الضروري خسارة كل شيء آخر أمامي. ولهؤلاء ممن لا يملكون أي أحمال أدعوك ألا تحزن. كنت ضيفا خفيفا على طول مجراك، لكنك بائسا لم تدرك سعادة أن تكون خفيفا حرا طليقا. صدقني أنا وأنت والجميع وما يحملون للبحر، وتبقى الأرض وما عليها من أزهار يعبرها القادم من المنابع فتي قوي، وحتى المصب هزيل مهزوم. ولكني وبعد أريد نور جيهانا مصبا لي.